اليوم غنرجعوا فلاش باك لسنة 1998 في المغرب ربح على اسكتلندا ب3-0. تبارك الله في هذا الوقت كان عندنا باصير، حجين، نيبت اللي كان les joueurs اللي واصلين في هذاك الوقت، وعطاونا ما نساوش عطاونا بزاف ديال الاضافات للمغرب والمنتخب المغربي. وباش اليوم، علاش اليوم درت لكم هكا؟ باش نتفايلوا فأل ديال الخير، وما كيعنيش هذا اننا كنستاهنوا بالخصم الاسكتلندي اللي هو واحد الخصم قوي وكيلعب على ال contre-attaque. وكنتمنى حتى حنا عندنا اليوم ما شاء الله عندنا منتخب اللي مزيان، عندنا حكيمي، عندنا مجموعة من les joueurs اللي كيلعبوا مزيان. وباش ما نهضروش بزاف ونقوسوا على اسود الاطلس، كنقول لكم الله يوفقهم. وانا اليوم كنتوقع على الاقل 1-0 او للتعادل، حتى التعادل مزيان وما نستهنوش باسكتلندا. والله يوفق يا ربي اسود الاطلس. وكتبوا لي في التعليقات اش كتوقعوا.